السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اشلونك حبيبي، اخبارك؟ على راسي، هلا بيك. يا ايش تبيع انت؟ قلية، تشريب، بمبارات، فلافل لحم عندنا. هذا التشريب مالتنا. شنو هذا؟ اول شيء ليش عندك؟ شنو هذا؟ هذا التشريب لحم غنم اصلي. ايش هذا الماعون؟ يعني بلدي، هذا اصلي لحم غنم ب6 الماعون. زين، بعد ايش عندك؟ عندي قلية لحم مال حولي اصلي همين. ايش قدر الماعون هذا؟ 5000، قلية درجة اولى. زين، بعد شنو هذا المباراة؟ هاي القلية مالتنا لحم اصلي. زين، هذا شنو هذا؟ هذا بس قدر الماعون. بمبار الماعون 3000 دينار. تريد اشرب لك هو قليه فوقاته بمبار ب3، تريد حمص فوقاته بمبار همين ب3. تمام. هاي راح. زين، اشنو عندك؟ فلافل لحم ايش عندك؟ فلافل لحم حاد. زين، اسم محل مطعمك وموقعك وين صار؟ مطعم حمادي بالفرع مجاور ابو قصي ابو الشوي كباب. بس قد فتح، بس قد عزل. دائما على مدار الساعه 24 ساعه مفتحين احنا. برمه، حمص. ما حمص عندنا. تمام. هذا الحمص مالتنا درجه اولى مع عصب، كله مخلوط سوا. عاشت ايدك. ليش بايس. وهاي البرمه مالتنا. يا ممنوع حبيبي. حياتي، هلا بيك.